باسمي، باسم نادي النجمة، باسم كل النجموية، شرفتونا معالي الوزير السيد هاشم، دكتور علي، وجميع الأعضاء، السيد محمد عويدات، خيي حسين عمر، سيد حسن. وبتشكر إدارة ورئيس كافيه بادارو على استضافتنا اليوم. هالجمعة الحلوة ما في أحلى منها. النادي النجمي نادي الوطن، والحمد لله انتم كفريق بيضين لنا وجهنا ورافعين لنا اسمنا اليوم فوق، متصدرين والحمد لله، وان شاء الله تضلنا هيك لناخذ الدوري. هيدي املنا فيكم، نحن كلنا بنحبكم وعندنا ثقة فيكم كثير كبيرة. بدي اتشكر كل شخص اشتغل كرمال دورة اسيا. بدي اتشكر اول شخص هو السيد هاشم على كل الجهد اللي عمله لحدا يستضيفنا نلعب ماتشاتنا او على ملعبنا خارج لبنان. مثل ما بتعرفوا انه اليوم بلبنان ما في ملاعب بتليق دورة اسيا. بدي اتشكر الحاج اسعد شخصيا، كمان هو اكثر اشخاص اشتغل، يعطيك الف عافية. بتشكر الدكتور ناجي كمان اشتغل من ليل نهار عم بيساعد الحاج اسعد وعم يشتغل اتصالاته مع برا لوصلنا لحل نلعب كل ماتش ضد ال opponent تبعنا. املنا فيكم كبير يا لعيبتنا، انتم يعني اليوم نجوم لعبه ال football بلبنان. حاطط ثقتي فيكم، بتمنى تجيبوا لنا النصر نهار الاثنين، بتمنى التأهل وإن شاء الله الفوز بالدوري آسيا إذا الله وفقنا. ما بدي أحكي باللي حكوه خيي حسن قبل شوي، قصة الملاعب بلبنان وقد ايه مفتقدها، لأنه صارت كل تم كل واحد لبناني بيحكي نفس الحكي. ما بدي اليوم اطلع لقدام. قدام هو اليوم نحقق شيء لنرفع علم لبنان عاليا برا. انتم اليوم كفريق النجمة حتمثلوا، صحيح ما انكم منتخب، بس انتم بتمثلوا كمان لبنان. قلبكم مع لبنان. اليوم كل شاب لبناني، كل طفل لبناني بيلعب football شايفكم اليوم مثل اعلى، واكيد غير الاندية اللبنانية، بس انتم اليوم بتصوروا النجوم مثل الكره اللبنانية. الله يوفقكم، وانا طالع معكم، بتمنى لكم خير.